الواد نوانا بتاع مصرية الاتصالات امبارح رقم 35 نفخ ياسين به مرعي سبرنتات امبارح. ولا الاستاذ ورئيس قسم بتاعنا بقى الاستاذ اشرف داري، بص، كانت ركبه بتخبط في بعض والواد كل شويه يقع قدامه على وشه. فيعني احنا امبارح كنا قاعدين ورا الشات عايزين ننزل نلاحق مع سيحه، يعني نصد مع سيحه. فالعيال بتوع المصرية اتصالات امبارح باقتهم كانت عاليه، ولو قارنتهم بلعيبه الاهلي اللعيبه دي يعني بتهيألي بتقبض باليوميه. اي نعم المصريه للاتصالات شركه حكوميه، بس انت بتقارن يعني القيمه السوقيه بتاعت الاهلي والقيمه السوقيه بتاعت المصريه للاتصالات فرق كبير جدا. كمرتبات لعيبه انا بقول لك دول بيقبضوا باليوميه، لعيبه بتقبض باليوميه بتحول لهم رواتبهم يعني فودافون كاش. فكارثه كارثه ان احنا امبارح نطلع من دور ال 32 على يد المصريه للاتصالات. انت بتتكلم في لعيبه امبارح ما عندهاش دم. لعيبه امبارح لعيب بيطرد، احنا اساسا ناقصين، وحضرتك يعني بتزود الطين بله امبارح وبتطرد بكل سهوله وبكل اريحيه بالنسبه لك وعادي ما يهمكش. فانت لعيب ما انتش عارف يعني ايه تيشيرت الاهلي. غير بقى الكارثه بقى التانيه، انت عندك لعيب جايبه ده المفروض بقى لعيب اجنبي، لعيب هيفيدني، لعيب بيبقى اضافه قويه جدا بالنسبه له، زيه زي محمد شريف امبارح طالع انفراد بكل سهوله بيتفنن ان هو يضيعها. فانا ليه اعطي فرصه لمحمد شريف وليه اعطي فرصه واتعب نفسي مع جراديشار ما اديها لكريم حمزه عبد الكريم؟ يعني هيكون احسن وهيكون افضل، وعلى الاقل ممكن يبقى عمر بالنسبه لي ويكون هو الحمل اللي قدام على الاهلي بعد كده. طيب تعالى بقى للعيبه امبارح، انا شايره متزد ب 50 مليون وفي الاخر بيعمل كده، اعمل لكم ايه يعني؟ ده كان عايز بقى يطلع المقصوره امبارح يضرب كل اللي قاعدين في المدرجات كفين ومش عاجبه، وفي نفس الوقت يخش لنا للشاشات يخبطنا احنا كمان كفين. فاحنا قدام كارثه، لعيبه بايظه هتبوظ اللعيبه اللي عندي الاساسيه. وانت عندك ده، انت عندك لعيبه بتتامر بقى، ده عايزه تبقى فئه اولى. احمد نبيل كوكا حط رجل على رجل وبتامر دلوقتي، والمحصله امبارح نص ملعبنا الزفت، لا ربط خطوط والدنيا فاتحه والدنيا بص يعني شوارع بالنسبه لنا امبارح. ده احنا حتى امبارح لما وصلنا للوقت الاضافي المفروض نكون هاديين. خلاص يعني نص ساعه هي نقدر ان احنا نعوض فيها، نص ساعه ان احنا نقدر نجيب فيها جون، ما حصلش الكلام ده. زي ما بقول لك لعيب زي طاهر اتشد واتطرد بسهوله جدا. الخط الخلفي بتاعنا لما نزل العش ما فرقش كتير عن لما اشرف داري ما كان موجود. في نفس الوقت نص الملعب بتاعنا لياقته البدنيه مش شايلاه. ده انت طلعت زي ما بقول لك يعني احمد رضا ولا اسمه نبيل كوكا، ما فيش فرق، ما انا ما حسيتش بفرق. بل بالعكس، انا لما شفت الباك اليمين ابراهيم الكفراوي لعب امبارح انا حاسس ان هو احسن من عمر كمال عبد الواحد يعني. ده لو خد فرصه ولعب ويعني وشجعته ولعبته مع لعيبه كبار زي زيزو وهنا هيشيلوه هيبقى حلو وهيبقى احسن من كده. فيا جماعه احنا بنلصم في الفرقه، بنطلع محمد شكري ونجيب من اليمين عمر كمال عبد واحد ونحطه في الشمال. احنا قدام كارثه، قدام كارثه، يعني بقول لك احنا قدام كارثه. انت قدام يعني انا يستروب امبارح لو ضرب له 3 4 بالنار امبارح هنقول له قليل، هنقول له قليل، هنقول له قليل، هنقول له حرام. يعني الفرقه دي لازم تتنظف، ما الدكه دي اللي المفروض هتشيلني في المباراه بعد كده. انت امبارح محمد بن رمضان اتصاب مع منتخب تونس، هتلعب مين مكانه؟ هتقول لي احمد اسمه لعيب بتروجيت ده اللي احنا جايبينه احمد رضا، ما احنا اهو بنديله فرصه، ما هو الخامه مش هديك اكتر من كده، مش هتعطيك اكتر من كده. كوكا بيفكر في الفلوس، كابتن وليد صلاح الدين لحد النهارده بيطاطي، بيطبطب بيطبطب، قال لك احنا هنعلن بكل شفافيه اللاعب اللي مش عايز يجدد مع السلامه، واحنا بنقول له مع السلامتين يا عم خلاص ما تطبطبوش اكتر من كده. زي ما بنقول شريف زي جرادوشار وجرادوشار زي شريف واشرف داري مفيش فايده. فاحنا ليه بنجيب لعيبه ما بنستفيدش بيها؟ وفي نفس الوقت يعني احنا لو جبنا احسن من كده هتفيدنا، يعني يا عم زود شويه، ما احنا قاعدين بنصرف اهو وبص بنصرف في الفاضي. طب ليه بقى ما بنجيبش حاجه كويسه؟ لجنه الكوره اللي اختارت محمد شريف او الشخص اللي رجع محمد شريف ده المفروض نقول له شكرا، يعني خليك شويه. ما ينفعش والله ان احنا نفضل معتمدين بكده. احنا يوم مباراه الجيش المغربي خط هجومنا كان قوي جدا، بس دفاعنا كان سيء جدا، كنا بنستقبل اي حاجه بسهوله. طيب عوضنا والحمد لله كانت حلوه وقدرنا ان احنا نكسب. طب احنا المباراه الجايه هنعمل ايه لما نلعب صن داونز، لما نلعب الترجي، لما نلعب فرق اقوى؟ هنعمل ايه؟ فاحنا من دلوقت لازم انتقالات الشتويه دي نستغلها افضل استغلال. كابتن سيد عبد الحفيظ مفروض كان وضع خطه ان انا عايز بدل المدافع عايز مدافع، لا انت حضرتك زود اتنين، ده الخط الخلفي بتاعك امبارح بدون استثناء
ياسر ابراهيم مش موجود، بس كارثه، كارثه، شوارع مفتوحه، ما بنستفدش من اشرف داري. العش مش مركز، العش مش مركز، وياسين مرعي لسه ضعيف. فانت يا عم ما مش قادرين، احنا مش عارفين يعني. الاتحاد بيسجل، انبي بيسجل فينا، يعني اي فريق احنا ما فيش فريق مباراه في الدوري طلعنا شباكنا نظيفه فيها، استقبلنا كم من الاهداف غير طبيعي. تمام. فاحنا الحمد لله قدرنا ناخد بطوله السوبر من الزمالك ونحقق نتائج ايجابيه، والراجل عدل الكفه. بس انت عندك الدكه اللي هتقويه فين بقى؟ ما انت هيبقى زيه زي ريبيرو لما جه. هنرجع يعني نقول له امشي ونعمل زي كولر؟ ما انت ما بتدعمش بالدكه المطلوبه. وكولر كان بيبوس ايدينا عايزين مهاجم، لما جاله وسام بتفجر الراجل وكان بيجيب بطولات والراجل كان ماشي حلو. بس احنا ما كناش بندعم برضه، اتاخرنا عليه بالتدعيمات، فمش عايزين نظلم يسترب زيه. الله يكرمكم، احنا امبارح بنلاعب فرقه ما نعرفش درجه كام، بس احنا كنا قدام كارثه في حق الاهلي. لعيبه امبارح ما يزيد عن 8 لعيبه، منهم اساسيين ومنهم دوليين، بس النتيجه قدام المصرية للاتصالات امبارح كارثه بالنسبه لنا. خرجنا من دور ال 32، خرجنا من دور ال 32. فمش مبرر ان احنا ما كانش عندنا بقى اللعيبه بتاعتنا زي امام عاشور وزي زيزو وزي اشرف بن شرقي بس احنا قدام كارثه امبارح. زي ما بقول لك الطاهر امبارح بتدلع، اي نعم لعب كره حلوه لعمر كمال، بس طب فين بقيه المباراه؟ طب فين صناعه الفرص بقيه المباراه؟ زي ما بقول لك اللعيب الخايف في الملعب هيبوظ اللعيب الحلو، اللاعب الخايب هيبوظ اللاعب الحلو، واللاعب الحلو هيزعل لما لعيب يكون قاعد على الدكه طول السنه مش تعبان وبيتسوى بيه. فاحنا لازم نحل المشكله دي. كابتن سيد عبد الحفيظ، الكابتن وليد، كفايه طبطبه على اللعيبه، كفايه طبطبه على اللعيبه. لجنه الكوره لازم تشتغل، ولجنه التعاقدات لازم ناسسها، ولازم ندعم الفريق بالصفقات اللي عايزه يستر في الفتره الشتويه. احنا في الفتره الشتويه ديت محتاجين اقل حاجه خمسه مهاجم، يعني بص سوبر، وعايز باك شمال، وعايز مدافع، وربنا يستر ومحمد برمضان تطلع الاصابه خفيفه. ولو راح من عندك ديانج هتبقى كارثه في نص الملعب، مين هيبقى موجود كمان؟ فاحنا يا جماعه يعني الله يكون في عوننا، الله يكون في عوننا. احنا يا خوف احنا نخش من فتره انتقالات الشتويه نقول اصل اللاعب ده بقى اهو زي يزن النعمات مثلا اتصاب، فاحنا ما عندناش حد تاني. طب احنا ما كناش واضعين خطه تانيه ونبدا بقى نخش في القصص اللي احنا شفناها قبل كده كتير جدا، وزي ما بنقول بقى رست على محمد شريف ومش عارف ايه، وهنكمل وان شاء الله هيرجع بالفورمه والحاجات دي. فاحنا يا جماعه هنظلم الجمهور اللي بيتفرج ده، اللي قاعد ودمه بيتحرق ده. لعيب بيقبض بالملايين ومفيش دم في الملعب ولا رجوله ولا عنده يعني خشة خالص، ان فريق قاعد اقل منه في الامكانيات وبيلعب بهدوء، بيلعب كرة على الارض، ما عندوش توتر، وربنا كرمه امبارح وكسب لانه خد بكل المعطيات. لكن انت حضرتك قاعد على الدكه بتقبض مرتاح عايش عيشتك، واحنا نتحرق دمنا.